ها خير عمي، شبيك؟ ليش تبكي؟ اكو شي؟ شبيك؟ أنا من زمان ألعب ألعاب يا نصيب وسباق وخيول ومسابقات، كل أسبوع كنت ألعب. اي شكو بيها هاي، أنا هم ألعب بس ما أبكي مثلك، أخاف لين ما ربحت تبكي. لا ابني ربحت، أنا ربحت باليا نصيب 50 مليون. يمه اواني، ها شنو؟ ابني ايش بيك؟ انتبه. عمو شو اسوي لعد؟ اني هاي اول مرة بحياتي اشوف هاي الفلوس، من شفتها دخت فقدت التوازن، انصدمت يعني. والله العظيم انت انسان مبارك، انطيني خل ابوس ايدك، انطيني عمو خل ابوسها لايدك، انطيني، انا احبك كلش. اي والله يا ابني، كل قرايبي من سمعوا بالفلوس تصرفوا مثلك، بس على مود ياخذون فلوسي ما خلوا شي ما سووه، لزقوا بيه، واللي ما شايفيني بحياتهم اجوا يمي. اي لعد بعد شو تريد؟ صار عندك كوما قرايب. كلهم عينهم على فلوسي، انا اريد راحة بالبيت، ما ارتاح ببيتي على مود هاي، انا رايح الدار العجزة وراح اسلم الفلوس الجمعية خيرية. شو تقول؟ صار ابني، ليش وقفت؟ هاي شو تحكي انت عمو؟ شو تقول يا معود؟ هذا شلون حكي؟ عمي انت ما راح تروح الدار العجزة، اصلا هنا ما راح يقبلوك هناك، لان انت بعدك شباب، انا اخذك البيت وزوجك عمتي. لا عيني، انا ما اريد عمتك. تريد بلي، تريد، اوقف بس دقيقة لا تخاف. الو عمه اسمعيني، روحوا على البيت بسرعة، عندي لكم مفاجأة تخبل، يلا بسرعة بسرعة على السريع يلا. الله الله. ابني انت ليش جبتني هنا؟ انا مو قلت لك خذني دار العجزة؟ عمي بس اصبر لي شوية، انت مو تدور على راحة، راح تلقى الراحة بهذا البيت، لا تخاف ابد. شوف بعد شوية راح تجي عمتي، اذا عجبتك اني ازوجكم، شو تقول؟ مو خوش؟ حلوة؟ حلوة؟ طبعا حلوة، عبالك عسل. جوي. سنان ليش خليتنا نجي؟ ايش دا يصير هنا؟ شكو بالله؟ عمتك طلعت حلوة ها؟ شنو؟ دقيقة مو على كيفك، هاي مو عمتي، هاي مرتي. عمتي هذه اللي قبالك اللي مزنجرة. أنا شو اسوي بهاي؟ هاي موديلها رايح وصايرة expire، هاي تسمم الواحد. سنان من هالاثول؟ ايش عنده ببيتي؟ أنا لقيت هذا العم بالطريق وجبته هنا عمه، مو زين سويت؟ عافية عليك، كل الزين سويت، أنا مو قلت لك لا تجيب أي شيء تلقاه بالشارع، احنا ما نلف حيوانات. أحسن شيء أنا أروح الدار العجزة. دقيقة عمي بس لا تستعجل، أوقف، وين رايح؟ اقعد شوية، باوع بتقعد لك دقيقتين، أنا هسه أروح أسوي لك شاي بالمطبخ وأجي، تعالوا أنتوا وياي، يلا اطلعوا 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 اطلعوا. مرحبا. شلونك عمو؟ لو تعرفين ايش قد احبك. عمتي بمكان ما تحبيها الهاي، حبي سليم شوية، غازليه دلعيه، يلا روحي قومي رقصيه. اي تمام. سليم باشا شنو جايين نقعد هنا؟ اجينا نرقص، يلا يلا لا تضوجني، يلا قوم خلينا نرقص الخاطر. عمي اذا تريد ناوشتني جنطه اني الزم لك اياها. لا تسلم ابني، يجي زين. اي سليم باشا شلون ترقص ويا هاي؟ عوفها الخاطر الله، دخليها هنا. اي سليم لو تدري اني ايش قد احبك وابد ما اشيل عيني منك. عيني انا ما اقدر اقول ليش نفس الشيء. عمو سليم شنو رايك بعمتي؟ مو من موديلي. يا عبالك انت من موديلي. شنو اللي ما عجبه بيه؟ ليش انت شنو موديلك عمي سليم؟ شنو؟ مارلين مونرو، انا اموت على مارلين مونرو، اتخبل عليها. يبو مارلين مونرو باع شلون موديل. ترن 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 ترن. مارلين مونرو، يعني انت تحب الشقر مو؟ عافية. والله صرتي نسخة من مارلين مونرو، بس تدرين عمه انت يعني صيني تقليد مو الأصلية. اها لا تقول هيجي نسيبي، اني هم حلوة، احكي الصدق. هاي ايش قاعد تسوون انتو هنا؟ شو نسوي؟ دا نحول عمتي الى حسنية مونرو، اقدم لك حسنية مونرو. اوه لا لا، شوف شلون صايرة حنين. ماما صايرة مثل المخبلة ترى. مو عمو سليم من قال احب مارلين مونرو، واني هم قلت ابدل شكل عمتي واسويها تشبه مارلين مونرو. اوف منكم على مود كم فلس قلبتوا نفسكم قروده، شنو هاي؟ حنونه بالله لا تخربطي رجاء، وانت هم عمه ما عليك منها، اني هسه راح اروح هناك ومن اصيح تجين. تمام؟ تمام. باع الحلق باع. ترن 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 ترن. عزيزي عمي سليم، عمتي بشكلها الجديد حسنية مونرو. ترن رن. بيبي طالعة تخبلين ها؟ أقدم لكم سادتي ذات الإطلالة الرائعة حسنية مونرو. انفخ ابني، انفخ انفخ. أني بحياتي ما شفت هيجي وحدة حلوة مثلك. ده تخجلني سليم باشا. تتزوجيني ست حسنية؟ oh my God، ما اعرف شو اقول لك. عمه شنو ما اعرف شو اقول؟ قولي ايه طبعا عمه. ايه. الف مبروك عمي سليم، باكر نسوي العرس فورا. دائما كنت احلم يصير عندي جدو، جدو السبع. دائما ردت يكون عندي اب سبع، بابا السبع. سنان انت اصلا عندك اب ترى. ما يخالف حنونه، الزايد يصير افيد. انفخ انفخ ابني. لا تسوون هيك عيب، عافية.